زينو هذاك عايز. استنى نكملوا معاه. معليش. جايين من ورقلة باتجاه تيرت. هيا كنا راقدين في الكار، ما لبناش حتى وصلنا الدخان والنار. هذه اللي واه. شحال كان العدد؟ بزاف. كان واه. عمرة. احنا جايين من ورقلة رايح للدار، جايب انا مقعد واد الملكة في حجري. كنت رايح؟ كنت رايح لغليزان، من ورقلة رايح لغليزان، مجمع واد الملكة في حجري. ايام الاولى الكار كان يتمشى صح، انا قلت لهم الكار راه يتمشى من قبل، قلت لهم الكار راه يتمشى، قال لك لا normal normal normal. في virage من الفيراجات صرنا روحنا الكار راح، النار شعلت. كي النار شعلت انا كنت مع الكراسي الاخرين، مع اللي كنت مع الموتار، وكانت عندي ذيك الغريانه صغيرة، الغريانه ذيك طاحت لي، حصلت لي تحت الكراسة. نص ندير انا دروك تغميت، نضرب في الزداج، في الزداج ما حبش يتكسر، الزداج تاني ما حبش يتكسر، كسرنا الزداج من فوق. الحمد لله يا ربي كانوا معنا جماعة، شكروهم بزاف بزاف، هما اللي عاونونا الحمد لله يا رب، واللي بصحته كاع راه مليح. لا ماهيش بنتي، جابوها هنايا صغيرة، لابسه ال rose ولا الموف.